طاقتي النهارده مش احسن حاجه. عارفين انجري بيرد؟ او انا انجري بيرد النهارده، مش قادره اعمل اي حاجه، مش عايزه ارسم، مش عايزه اعمل اي حاجه. وحاسه ان انا كنت محتاجه حاجه اعمل فيها زي مديتيشن صغنون، ان انا اكون حاضره في اللحظه ومبسوطه وفاصله دماغي تماما من التفكير والتدبير. ما كانش في حاجه اعرف اعملها، قلت جايز ممكن اتفرج على مسلسل حريم السلطان مثلا. بس انا لو انا اتفرجت على المسلسلات برضو دماغي هتفضل تفكر في الاحداث بتاعه المسلسل. سبحان الله، في نفس اليوم جالي احسن هدية ممكن توصلني للحالة دي. هي مش هدية واحدة، هما 3 4 5 6 هدايا جايين في وقتهم، فانا هجربهم قدامكم، هلعب بيهم بنية ان انا نفسيا اكون احسن. تفتكروا دي اشارة؟ اه، معتقدش انها صدفة. دي براند مصرية عاملين بازلز خشب، مش بازلز كرتون وبلاستيك. جاية اكتر من ان هي تكون في وقتها الصراحة. مكاتبين عليها ان هي فيها تشالنجينج، وانها تبقى ممكن تبقى ديكور نعلقها في البيت، وهدية حلوة، وفاميلي كواليتي تايم، يعني نقدر نقعد انا واي حد من العيلة نلعب بيها ونقضي وقت حلو. واهم حاجة بقى فينا مكتوبين ان هي تايم تو مديتيشن. المديتيشن ان انا اقعد اعمل حاجة واستغرق فيها وابقى مستمتعة بيها، وافصل عن القلق والتدبير اللي في دماغي اللي مش وظيفتي اصلا. هو ده المديتيشن، التسليم. دي للاطفال فوق 4 سنين، ودول للكبار. انا اعتقد يعني ان الكبار فعلا يستاهلوا حاجه زي كده، علشان الاطفال واخدين تو ماتش للاهتمام. بتاعه الاطفال دي فيها 4 بازلز، مش فاهمه ايه التفرقه العنصريه دي. انا بصراحه محتاره قوي بين القطه دي وبين الفيل ده، الاتنين حلوين قوي. بس انا هختار القطه يعني الفيل فظيع. عشان انا بحب القطط، بس الفيل خطير. آه. اختار الفيل، مش مهم القطة. بس القطة الوانها مبهجة قوي، فيها اخضر في فوشيا كده، فيها اصفر لون السعادة. مم. مم. ماشي، اختار القطة. تاني فك السلفان ده جزء من المديتيشن. تحفة. واو، ايه ده؟ في ميدالية على شكل القطة. دي اكيد بازل تانية. السمكة دي ما جابوليش السمكة. طب انا هعملها ازاي؟ ندور على البتاعة دي، ولو لقيناها نعمل بقى من حواليها باقي الحاجات. في حاجة كمان غريبة في البازلز دي، ان الاشكال اللي بنركبها في بعض مش اللي هي المربعات اللي فيها حتة وطالع منها حتة دي. يعني مثلا دي بازلاية على شكل قطة، ودي بازلاية على شكل قطة، ودي مثلا على شكل قطة. هي من زوم ان هي شكل قطة، بس هي بقى في الصورة الكاملة مش باينة. حاجة غريبة اوي. بصوا القطة دي، في قطط everywhere. طب احنا عايزين بس الاول ندور على البتاعة اللي احنا قلنا عليها دي، رحلة البحث عن البتاعة. البتاعة. طيب خلينا الاول نقلبهم. كل بازل على شكل قطة شكل. ده ايه ده؟ اهي البتاعة اللي انا كنت بدور عليها اهي. ده النص. ده ايه ده ايه؟ مش عارف. هو انتوا وراكوا حاجة؟ تقريبا دي اول مرة مثلا من 90 سنة حد يجيب لي لعبة هدية.
ليه ما عادوش بيجيبولي لعب هدية يعني؟ ليه الكبار مش بيحبوا يلعبوا يعني؟ ظالمين والله، الكبار محتاجين الحاجات دي اكتر من الاطفال. بس انا عايزه اعمل الفيل كمان. الفيل بصوا بقى عشان انا ذكيه. اللي هي كده دي اكيد الطرف، اكيد الحاجات اللي على الطرف اهو. اي حاجه فيها الكيرف دوت تبقى اكيد على الطرف. ايه ده؟ ايوه ان انا اعمل ايه دلوقتي؟ وده برضو طرف، اكيد ده طرف صح؟ مش عارف. ده اللي تحت. هي البتاعة دي تحتها في حتتين اصفر وفي ازرق فيها فوشيا من النص. اهي البتاعة اهي ماشي. فين بقى الاصفر؟ اهي. طيب ماشي. جنبها بقى في ال مفيش حاجة بتغشش. ماشي. جنبها في ازرق كده، الازرق ده فيه بامبا من النص. كلهم فيهم ازرق وبامبا في النص، اكيد مش دي تحت كده. طيب خلينا نبص مش على الالوان، خلينا نبص على الحاجات اللي هي دي الحرف. بصوا انا هطلع الحاجات الاول اللي هي في الطروف، عشان هي الحاجات اللي كده دي مش اكيد مش في الطروف. دي طروف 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 كده طروف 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 طروف. في نجمة اهي، النجمة دي طروف ممكن. فين؟ ايوه يعني اعمل ايه يعني؟ طب تحتها في ايه؟ طب اي حاجة. فوقيها في موف، وموف في نقط صفرة على هيئة خطوط. موف نقط صفرة، موف نقط صفرة، موف ازرق نقط صفرة، موف ازرق نقط صفرة، موف ازرق نقط صفرة. في موف ازرق في نقط صفرة كتير. ايوه فين بقى الحاجات اللي تركب في دي؟ مش اياها. اعمل ايه؟ امسك واحدة طيب يعني اعملها اشوفها. مفيش. ازرق فيه فرشة. احترت. طب فين مناخيرها بقى؟ مش شايفة حاجة، اكيد في حاجة ناقصة. طب ماشي خلينا نشوف دول كده. انا مش هعمل من النص دي، صعبة، مش لاقي حاجة خالص تركب عليها. نعمل من تحت دي اللي هي. بتجيبوا الكلام ده منين يا جدعان؟ بس انا طلعت مش ذكية يعني؟ قصدكوا ايه ده؟ طب انا عايزة اركب واحدة. طيب بقى ايه ده؟ عملت واحدة اخيرا. عملت واحدة كمان. دول بقى فين؟ برتقاني دول اخر خالص. جنب البرتقاني دي بقى صعبة قوي، دي بتاعت كبار فعلا، انا عايزة بتاعت الاطفال. ايوه الاسود في فوشيا دوت الطروف ازرق ومنقط اصفر. ده لما تدور على عريس ده. ده انا حاسه ان انا بدور على عريس مناسب بس. مفيش خالص. طب ركزي خلينا دلوقتي نجيب اللي هم الشعر دول. غلط بس راكبه مظبوط يعني. اعمل ايه بقى؟ اعمل ايه دلوقتي بقى وانا مش عارفه اعمل حاجه كده؟ خلينا نقسمهم لالوان. خلاص الازرق منقط اصفر في حته اهو ماشي، والازرق ورا شجر اهوت ماشي اهي. عملت ديت.
قادرة اصدق، مش قادرة اصدق ان انا عملتها. واو، انا كان عندي بازل زي ده وانا صغيرة، خشب كده برضو، وكان فرخة وديك. لحد دلوقتي فاكراه وفاكرة الملمس بتاعه. طول ما انا بلعب بالبازل ده حاسة الملمس بتاع البازل اللي كان عندي وانا صغيرة. ماتريال جميلة جدا، واستمتعت جدا وانا شغالة. الالوان زاهية قوي زي ما هي باينة كده، مش لعبة في اي حاجة في الالوان، مبهجة جدا. طول ما انا شغالة فكرت كذا مرة ان انا اجيب هدية لحد زيها. على قد ما انا سعيدة جدا بالانجاز، على قد ما انا زعلانة ان انا خلصتها، عايزة افكها تاني واعملها تاني من اول جديد. انا مش مصدقة ان انا اللي عملتها، مع ان انا اللي عملتها لوحدي، محدش ساعدني. بس كل مرة ببقى هحط بازلاية ببقى شاكة جدا ان اكيد مش هي، بحطها بتطلع هي، بفرح قوي. حابة اشارك معاكم التجربة كاملة. انا قبل ما ابدأ في تكوين البازل ده انا كنت عاملة كده تقريبا. طول ما انا كنت شغالة كنت فاتحة بقي كده وعمالة اجمع، حرفيا انا ما كنتش عارفة افكر في اي حاجة. حتى في ناس كلمتني انا ما ردتش عليهم. اخدت وقت طويل، هي مش سهلة خالص. انا اول لما جبتها كنت فاكراها سهلة زيادة عن اللزوم، بس هي طلعت مش سهلة خالص، challenging. هل هي لو كانت اسهل من كده كنت هبقى مستمتعة كده؟ واللي هو استمتاعنا بالحياة هو بسبب التحديات اللي في الحياة اللي كل مرة بتبقى اصعب من المرة اللي قبلها. لو انا بلعب لعبة واللعبة دي الليفل بتاعها مش بيعلى، بفضل في نفس الليفل، اعتقد اللعبة دي هتبقى مملة ومش هبقى حابة العبها تاني. لكن لو بلعب لعبة والليفلز كل مرة بتبقى اصعب والتشالنج بيزيد، اعتقد هفضل طول الوقت بلعب اللعبة دي ومستمتعة بيها. حبيت قوي فكرة ان انا بتوه في تفاصيل البازل وبشوف كل حتة وخلاص، وانا ما عنديش اي علم ايه اللي هيحصل في الاخر. هي الحياة عبارة عن كده، بازل جنب بازل جنب بازل، قيمك جنب شغفك، جنب الحاجات اللي انت شاطر فيها، جنب الحاجات اللي الناس محتاجاها. فجأة ممكن تلاقي ان انت اكتشفت رسالتك في الحياة من غير ما تاخد بالك. فجأة في اخر عمرك ممكن تاخد بالك من الحكمة اللي ربنا كان بيستخدمك فيها طول عمرك ده. جايز انت في وقت معين مش هتبقى شايف ابدا الصورة كاملة، بس محتاج تكمل، تفضل تكمل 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 عشان تشوفها كاملة. كل ده بتلعب القطة دي. بس نختم بقى ونقول ان انت مش محتاج تروح جبل الهيمالايا قوي عشان تفصل عن العالم قوي. باي. لا لا، ده انا هلزقها. تهزروا؟ انا مش هسمح لحد يلعب بيها اصلا على فكرة.